قناة الجزيرة قدمت شخصية دينية كرمز اللي هي شخصية يوسف القرضاوي. هل هناك شخصية دينية سوف تكون هي الشخصية الدينية لقناة العرب؟ لا، لدينا نحن برنامج ديني، ولكن لا أريد أن أسميه شخصية دينية خاصة بقناة العرب، لأنه هؤلاء يتغيروا. حتى الشيخ يوسف كان أحيانا يغيب ويأتي غيره ويقدم برنامج الشريعة والحياة. ولكن أنا أعتقد في هذا الزمن المعاصر الذي تكالبت فيه الخطوب، نحن بحاجة إلى صاحب رؤية عصرية. وجدنا في الشيخ عدنان إبراهيم مع علمي وعلم زملائي أنه مثير للجدل، ولكنه يستطيع أن يلامس قضايا معاصرة وتحديات معاصرة بأسلوب حديث. فسوف يكون لدينا برنامج كل أربعاء الساعة 8 مع الشيخ عدنان إبراهيم، وسوف يبدأ هذا البرنامج خلال الأسبوعين أو الثلاثة القادمين إن شاء الله. يعني برنامج ثابت أسبوعي؟ برنامج ثابت كل يوم أربعاء. طيب كيف ستتعاملون مع التحفظات الدينية القوية لدى المؤسسة الدينية في المملكة؟ حيال عدنان إبراهيم؟ نعم. أعتقد عندما يستمعوا له سوف يحاسبوه على ما يقول عندنا. نحن بحاجة إلى فتح نحن كمسلمين وليس فقط العرب، نحن بحاجة إلى فتح مسائل معاصرة باتت صادمة لنا. المؤسسة الدينية كلها لم تستطع وقف تيار التطرف. ربما نحن بحاجة إلى ضخ أفكار تصادم هذا التطرف. ترى كثير من المسائل انطباعية. الأحكام على عدنان إبراهيم أحكام مسبقة ناتجة عن صراعات حزبية، لكن لو استمعوا له الناس سوف يجدوا شخصا معتدلا من أهل السنة والجماعة يطرح طرحا إسلاميا مؤصلا. الإشكال في خطابات أو خطب قديمة لعدنان إبراهيم لامس فيها مسائل الخلاف بين الصحابة، وهذا كانت في مرحلة من مراحل حياته. وهذا الخلاف نوقش في كتب كثيرة. طبيعتنا السلفية ترفض النقاش لكن في الزمن حول المسائل هذه، لكن الشباب بيتحدثوا فيها. انفجار الصراع السني الشيعي الأصولي، وهو ليس صراع شعبي وإنما صراع ما بين متشددين سنة ومتشددين شيعة، انعكس علينا نحن عامة الناس. فطرح هذه الأفكار في حاجة لها، ولكن ترى نحن في العرب لن ننشغل بتلك الصراعات. هذا الذي أدى إلى الانطباع السلبي عند البعض عن عدنان إبراهيم. عندما يظهر على شاشة العرب يستمع له الناس ليناقشوا ما يقوله